مشاهدينا الكرام في كل مكان، تحية طيبة مباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودائما تحيا جمهورية مصر العربية. في التوقيت الحالي لازم بكل مصر منورة بكل حاجة فيها. يعني بيقولوا مصر فيها حاجة حلوة، لا، مصر كلها حاجة حلوة، دي مش مجاملة، لا دي حقيقة. هناك أشياء كثيرة جدا يعني جعلت مصر تتربع على مستوى العالم كله، مش القوة الخشنة فقط اللي هي ضاربة في الجذور اللي القوات المسلحة، لا، القوة الناعمة، الفنون، المسرح، الأدباء، الساسة، القادة، حاجات كتيرة جدا. لكن يأتي على رأس هذه القائمة دولة التلاوة. دولة التلاوة سبحان الله، ربنا سبحانه وتعالى قال بسم الله الرحمن الرحيم: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. يا خبر أبيض، ده ربنا اصطفاهم، اصطفى يعني اختار ناس عظماء كانوا خير سفراء لمصر على مستوى العالم الإسلامي كله، قراء مصر. وسبحان الله قالوا ما فيش دولة إسلامية في العالم كله خدمت القرآن الكريم مثلما خدمت مصر القرآن الكريم على مستوى العالم الإسلامي كله. نتيجة الحناجر الذهبية خلت وجعلت الزعيم جمال عبد الناصر، واحنا النهارده آخر يوم في شهر يوليو، إنه مع الجميل الدكتور عبد القادر حاتم يعملوا إذاعة القرآن الكريم. ودي كان لها حكاية كبيرة جدا، كي زي ما بيحفظ الصدور يحفظ سماعا. ده حاجة مهمة جدا مشاهدينا الكرام. طيب شيخنا النهاردة واحد يقول ايه، يعني كتبوا عنه كتير، بيشكل الحالة الوطنية لمصر. لما تقول الشيخ فلان هو بيمثل مصر، لا، ده الحالة الوطنية لمصر. يعني أنا أكتفي بس باللي قاله فضيلة الشيخ شعراوي: إذا أردت الأحكام فعليك بالحصري، وإذا أردت حلاوة الصوت فعليك بالشيخ عبد الباسط، وإذا أردت النغم فعليك بالشيخ مصطفى إسماعيل، إذا أردت الخشوع فعليك بالمنشاوي، وإذا أردت كل هؤلاء فعليك بقيثارة السماء فضيلة الشيخ محمد رفعت. تخيل، ده الشيخ الشعراوي، وأنا مش هتكلم أكتر من كده بعد هذا الوصف الجميل اللي قاله عن الشيخ محمد رفعت. الشيخ محمد رفعت مش بس الحالة الجميلة اللي احنا بنعيشها في شهر رمضان مع أول الأذان، بداية الأذان العبقري المتفرد به، لا، ولا مع التلاوات الجميلة العظيمة اللي هي بتشكل وجداننا كلنا، ليس فقط في مصر وإنما على مستوى العالم كله. يسعدني مشاهدينا الكرام ويسعد أسرة برنامج سهرة صعيدية إن احنا نواصل سلسلة الحلقات الخاصة بدولة التلاوة. أنا قعدت سنين طويلة جدا كنت بقول أين دولة السياسة من دولة التلاوة، والحمد لله رب العالمين. خلوني كده برضو أشكر الكاتب الصحفي سيادة الوزير أحمد السليماني، إنه مجرد ما تولى المهمة أول حاجة عملها إذاعة القرآن الكريم والاهتمام بدولة التلاوة. فبالتالي أول حاجة عملها راح قابل حفيدة الشيخ محمد رفعت الحاجة هناء حسين، وهتكون معانا النهارده في حوار كبير إن شاء الله. مش بس كده، هيكون معانا النهارده الأستاذ صفوت عكاشة المستمع العاشق اللي برضه له دور كبير جدا في ترميم التلاوات القرآن الخاصة بالشيخ محمد رفعت. مش كده بس، ابن محافظة أسيوط وابن القصية زكريا باشا مهران، اللي بالصدفة لا قبل الشيخ رفعت ولا الشيخ رفعت قبله، ولكن كان ربنا سبحانه وتعالى كان سبب ان احنا نسمع ونستمع للشيخ محمد رفعت. خلوني كده ارحب بضيفي اللي بيشاركني في سلسلة هذه الحلقات، واللي كمان من خلال جورنال جريدة الوفد، واحنا من خلال الهيئة الوطنية للإعلام ان احنا بنرصد دولة التلاوة، وربنا يكتب لنا عمر ان احنا نستكمل باقي سلسلة الحلقات. الاستاذ الكاتب الصحفي صابر رمضان مدير تحرير جريدة الوفد، برحب بحضرتك وبرحب بيك يا استاذ صابر. اهلا وسهلا بحضرتك يا دكتور، وانا سعيد جدا ان انا على مدار دي العام الثاني ان انا اكون بشارك مع حضرتك في تأصيل دولة التلاوة اللي حضرتك المشروع ده مهتم بيه جدا.
وبشكر برضو الهيئة الوطنية للإعلام وعلى رأسها مع الوزير الكاتب الصحفي والزميل الأستاذ أحمد المسلماني. وما شاء الله يعني أنا شايف اهتمامه في الفترة الأخيرة بدولة التلاوة ولقاءاته بأسر مشايخنا القدامى تحديدا والعمل على إحياء هذا التراث. بشكر كمان إدارة القناة السبت، اهتمام الوزير أحمد والزملاء في الإعداد والإخراج. اهتمام الوزير أحمد المسلماني كان لها رمزية كبيرة جدا لما التقى بالحاجة هناء حسين حفيدة الشيخ رفعت، والتقى بأحفاد وأولاد باقي مشايخنا الكبار. كان فيها رمزية ليس فقط المصريين إنما على مستوى العالم الإسلامي. طبعا لأن الاهتمام أصلا بدولة التلاوة ده يعني نقدر نقول دي قوة مصر الناعمة زي ما بنقول. صحيح. فهو حابب يرجع فعلا القيادة المسبيرة. أنا ده شايف مش الخادم المسبير بس لا، وعودة القوى الناعمة، لأن مسبير هو القوى الناعمة لمصر طبعا. فبالتالي مسبير هو رصد الحالة المزاجية للشارع المصري. الحالة المزاجية للشارع المصري تتمثل على رأسها دولة التلاوة. نطلع فاصل ونبدأ بقى ايه ليلة في حب الشيخ رفعت. عاوز استغل واستثمر كل ثانية في الحلقة دي. انا عارف الكفي بس خلونا كده نعيش لحظات منها. استاذ صابر، شهر مايو عجب العجاب بالنسبة للشيخ محمد رفعت. طبعا اتولد فيه ميلاده ووفاته وتوفى فيه. لا ده لما بدأت الإذاعة المصرية عام 34 كان في شهر مايو. صحيح. ابدأ بقى اتكلم عن الشيخ رفعت بقى. الشيخ محمد رفعت لو اتكلمت عليه، انا النهارده بنتكلم عن قيصرة السماء، اللقب ما خدوش غير الشيخ محمد رفعت. الشيخ محمد رفعت بيمثل حالة خاصة وفريدة في دولة التلاوة المصرية بشكل عام. الشيخ محمد رفعت كان من أهم شعاراته اللي رفعها في دولة التلاوة إن قارئ القرآن لا يهان أبدا. كان دايما يقول كيف تذل نفسي وهي عزيزة بكتاب الله. الله. استطاع الشيخ محمد رفعت وهو ضرير إنه يجسد معاني القرآن الكريم بصوته كما لم يجسده أحد في دولة التلاوة سواء قبله أو بعده. الشيخ محمد رفعت على المرور من نصف قرن أو 50 عام وأكثر على رحيل القارئ المعجزة محمد رفعت ما ظهرش بعده اللي بيرتل القرآن بخشوع بنفس أسلوبه. هو محمد رفعت تفرد بس. صحيح. تفرده ده برضه ما كانش تفرد إلا في نقطة الخشوع دي. الخشوع ده المستمعين على يعني ملايين المستمعين في العالم حسوا بيه. لعل الشيخ محمد رفعت هو القارئ الوحيد اللي ارتبط اسمه باسم القرآن الكريم في شهر رمضان تحديدا، ويمكن احنا بنستمتع دايما بأذانه قبل صلاة المغرب. نعم. الشيخ محمد رفعت أطلق عليه ألقاب عديدة منها خادم القرآن الكريم، قيصرة السماء، الصوت الملائكي، الصوت الذهبي، صوت من الجنة، القيصرة الإلهية، صوت الشعب، مزمار من مزامير آل داود. لو اتكلمت عن بداياته أو مولده والنشأة، فالشيخ محمد رفعت زي ما حضرتك تفضلت قلت في شهر 5 كان ميلاده. هو اسمه الشيخ محمد رفعت محمود رفعت، ويمكن السادة المشاهدين يحسبوا ان الشيخ محمد رفعت ده اسمه واسم والده. هو اسمه مركب. الشيخ محمد رفعت ده اسمه، ومحمود رفعت ده اسم والده مركب برضه. يعني والده برضه مركب. تمام. تمام. اتولد في الضرب الأحمر في حي المغربلين في القاهرة. كان الكلام ده كان يوم 2/9/1882 تحديدا. نعم. كان ترتيبه الرابع في اخواته. الشيخ كان مبصر لغايه سن 2 واصيب بمرض فافقد البصر. والده كان ضابط شرطه، وكان في اليوم اللي هو اتولد فيه تم ترقيته واصبح مأمور لقسم الخليفه. لما شاف ابنه كف بصره حاول يوهبه له القرآن الكريم. فعلا بدأ يحفظ القرآن الكريم في سن 5 سنين. حفظ القرآن في كتاب مسجد فاضل باشا في ضرب جميزه اسمه كتاب بوشتك.
في شارع بورسعيد ده، في الشارع في جنب بوشتك اللي اسمه صح كده كان الباشا كان لا بوشتك كان موجود في جوار في شارع السيدة زينب جنب مسجد السيدة زينب. نعم. وما زال المسجد موجود لغايه النهارده وهيطير مسجد اللي هو مسجد فاضل باشا لسه موجود اللي كان بيقرا فيه والدكه اللي كان بيقرا فيها مولانا موجوده لغايه هو بنى مسجد جنبيه لا هو المسجد ده اللي كان بيقرا فيه تمام المسجد هو اللي تمام صحيح نعم. والدكه اللي كان بيقرا فيها حتى لسه موجوده حضرتك رحت هناك؟ رحت وزرت بكتاب مسجد فاضل باشا. الحقوا بكتاب مسجد فاضل باشا في درب الجماميس دون. قعد اهتم حفظ القرآن الكريم في حوالي 9 سنين. بعد كده اتجه بيه ان هو يتعلم القراءات القرآنية وياخد فنون التجويد وأداء القرآن. درس على ايد الشيخ عبد الفتاح هنيدي، خد فيه الإجازة في القراءات السبع. بعد كده خد فنون التجويد على ايد الشيخين محمد البغدادي والشيخ الصملوطي. كل ده شكل دافع للشيخ محمد رفعت بعد ما حفظ القرآن والمقامات الموسيقية والنغم وكده انه يتجه لدراسة الموسيقى. درس الموسيقى هو خلي بالك احنا بنتكلم في قرن مختلف تماما وعصر مختلف تماما. واول حاجة اتجه لها كان درس العود عزف العود نعم. حفظ ألحان كبار الملحنين في الوقت دون زي الشيخ محمد عبد الرحيم المسلوب، وده كان شيخ من قنا وكان ملحن وقارئ. نعم. والشيخ عبد الحمولي. وبعد كده في القرن 19 حفظ التواشيح والتهلات من شيوخ الإنشاد الديني في الوقت ده على رسوم الشيخ خليل محرم ومحمود سكر ويوسف المنيلاوي. بدأ يهتم بشراء الكتب الموسيقية حتى انه درس الكتب الموسيقية الغربية. فأقبل الشيخ محمد رفعت على سماع موسيقى بيتهوفن وشوبان وموزارت وفاجنر، ودول ملحنين وموسيقيين يا إما من ألمانيا يا إما من بولندا يا النمسا. لا أنا عاوز هنا تخيل حضراتكم موسيقيين عالميين بيتهوفن باخ وموزارت كل ده. الشيخ رفعت كان بيحتفظ بالاسطوانات بتاعته وعاشق الموسيقى بتاعته. اتفضل. أنا بتكلم على مشايخنا وجمالهم ورقيهم مش الانغلاق، وده انعكس على أدائهم. اتفضل حضرتك. في سن 10 كان والده توفى، فاتجه هو لقراءة القرآن وفي صدقات العزاء علشان ينفق على أسرته وأخواته يعني. بدأ يذيع صوته في مسجد مصطفى فاضل باشا في القاهرة. المسؤولين اتعاقدوا معاه انه يقرأ سورة الكهف قبل كل 3 جمعة في كل أسبوع يعني. من المسجد ده جنب السيدة زينب بدأ ياخد شهرته وانطلق حتى ان صوته وصل لجميع المحافظات، والناس بدأت تشوف اسم محمد رفعت ده كان حاجة كبيرة جدا بالنسبة لهم، لأنه كان بيعمل عملية تجسيد لآيات القرآن. كان يخلي يستمعوا آيات الوعيد والعذاب دي بأداء معين. والأداء اللي هي بتاع آيات الجنة بأداء مختلف. نعم. الشيخ محمد أصبح القارئ الأول في مصر. بعد كده لما دخلت مصر عصر البث الإذاعي، كان الكلام ده كان سنة 1923، كانت لسه إذاعات يعني مجموعة من الأجانب اللي كانوا في مصر هنا كانوا يعملوا بعض الإذاعات الأهلية الخاصة بها. خاص نعم. وبعد فعلا تمام. الإذاعات دي بدأت حبت تفتح برامجها بالقرآن الكريم، بدأوا يتسابقوا على صوت الشيخ محمد رفعت إن هو يقرأ فيها. كان في ليته بقى في الإذاعة كان لها قصة طريفة. كان سمعوا في يوم البرنس محمد علي توفيق، ده كان ابن عم الملك فاروق. فرشحوا لافتتاح الإذاعة المصرية اللي هي بقى الإذاعة المصرية اللي تمثل الدولة. نعم. بعيدا عن القطاع الخاص. بعيدا عن القطاع الخاص. نعم. والإذاعة المصرية غير طبعا إذاعة القرآن الكريم جاية لسه. ما دي لسه احنا بنتكلم عشان المشاهدين اللي احنا احتفلنا يعني شهر مايو هذا العام. نعم. الشيخ طبعا من ورعه وخاف من الاختراع ده. الإذاعة أول مرة يسمع، خاصة إنه ما كانش انتشر كمان في أوروبا. نعم. فخاف إن القرآن يتلى في أماكن يعني ما تتناسبش مع جلالة وهيبة القرآن الكريم. بدأ يستفتي بعض المشايخ يعني هل ده حلال ولا حرام. نعم. لغاية ما وصل للشيخ الأحمد الظواهري شيخ الأزهر اللي أفتاله إن قال له إن ممكن ربنا يهدي بيك واحد. صحيح. فأنت خايف ليه؟ نعم. وطلع فتوى رسمية بإجازة القراءة. نعم. بدأ الشيخ محمد رفعت فعلا تعاقد مع الإذاعة، قرأ فيها لمدة 2 سنين في العقد يعني قبل للتجديد. بعد الشيخ محمد رفعت في الوقت ده كان دافع كبير للشيخ عبد الفتاح الشعشاعي وابو العينين شعيش انهم يلتحقوا بالاذاعه ويقروا بعد منه. ويمكن الشيخ ابو العينين شعيش هيبقى له قصص مترابطه مع الشيخ محمد. وكانت بدايته في الاذاعه المصريه واول اي اراء سوره الفتح ان فتحنا لك فتحا. نعم. نعم.
وبدأ في الأربعينيات بقى جات له فرصة العمر، بس هو كان يعني كان زاهد ومتعفف بالنسبة لحتة المال دي. كانت عرضت عليه إحدى الدول في شرق آسيا إنه يقرأ القرآن مقابل مبلغ 30,000 جنيه شهريا في شهر رمضان. كان مهرجة هندي يعني؟ لا ده غير المهرجة الهندي، ده غير دي دولة آسيوية. دولة دولة كمان. فرفض. فحتى لما كانوا بيسألوه فكان بيقول لك أنا زاهد لأني أنا عايز اللي يكفيني من قراءة القرآن وأنا أسرتي، مش بقرأ القرآن مهرجة بخيل. المهرجة الهندي ده كان مهرجة بخيل، وعرض عليه الشيخ محمد رفعت إنه يقرأ في الهند خلال شهر رمضان مقابل كل يوم أجر 100 جنيه في الليلة. الشيخ رفض وما رضاش يروح في سبيل انه يقرأ في للفقراء. فكان يقول انا قارئ للفقراء، ما كانش ده ما كانش كان بينم عن ان هو ما بيحبش يجري ولا عنده فلوس وعنده زهد ومتعفف. كان حتى في الليلة دي اتعرض عليه انه يقرأ في سرادق احد الاثرياء في حي العباسية، وكان جاي له عزا تاني لواحد فقير في منطقته في السيدة زينب، ففضل الفقير ده على انه يقرأ في لا هو كان الأسرة الملكية. ايوه هو كان الأسرة الملكية ورفض يروح الأسرة الملكية. قال لك مش هسيب الفقير. وكان ياخدوا منه موقف سياسي ساعتها. بس صوته اكبرهم انهم مش قادرين يقاطعوه عامه يعني. ايوه. الشيخ محمد رفعت لو احنا يعني مشينا ورا سيرته هنلاقي بيتميز بين قراء عصره بميزتين الاساسيتين. الميزه الاوليه ان هو كان بالرغم من خفوض صوته بالنسبه للمعاصرين، ما كان صوته مش زي اصوات الثانيه، لكن كان غني في درجات الموسيقية او المقامات الموسيقية. حتى من النقاد الموسيقيين كانوا بيقولوا ان هو بيمتلك 18 مقام موسيقي. صحيح. وكان بيجمع بين المقامات الموسيقية والشرقية اللي هي البياتي والصبا والحجاز. وبيصورها تصوير دقيق يعني. ده الحاجة الأولانية. الحاجة الثانية تدبره معاني القرآن الكريم. والتدبر ده كان يجي عند آيات القرآن الكريم الرحمة والبشرى، كان يبقى يظهر على وشه ان هو بشوش من الآيات دي، ولما تيجي آيات فيها وعيد وعذاب كان يختنق صوته وبكاء، ويعرف عنه ان هو رجل بكاء. طب اصلاح الصبر، احنا حضرتك بتتكلم عن التكوين والنشأة في البداية ومدى تأثيرها. احنا بدأنا مع بعضينا في دولة التلاوة وهون المؤسسين الأساسيين في دولة التلاوة. يعني حضرتك تعرفوا كان الشيخ بدار، وبعد كده بدأت أحمد ندى وأحمد ندى وعلي محمود. هنا هو بقى بدأت الناس تسمع يعني ايه دولة التلاوة. يعني في قراء بيقروا في المآتم وفي الأفراح وكل حاجة. بس بدأ عن طريق الشيخ رفعت بدأ الصيت الحقيقي، الصيت يعني بين الناس ان في حاجة اسمها دولة التلاوة وفي قراء كبار. لكن يشاء الأقدار انه الشيخ محمد رفعت يكون هو يكون البداية لهذه الدولة. رغم ان في معاصرين له. تمام. بس هو كان بيمتاز بحتة الخشوع، ودي كان أدركها ملايين المستمعين على مستوى العالم الإسلامي كله، ولذلك ارتبطوا به ارتباط شديد يعني. وده يمكن اللي جمع حوالين منه كل الفئات او الاقطاب المصرية، سواء من الفنانين والكتاب والمثقفين وحتى القساوسة ورجال الازهر. صحيح. كانوا بيستمعوا له، وهنشوف خلال الحلقة حاجات خاصة بقصته مع نجيب الريحاني وبديع خيري ومكرم عبيد، ويعني في نماذج كبيرة من الأخبار كانوا ميالين أو حابين الشيخ رفعت قوي يعني. هسميها أنا سماء شخصيات في حياة الشيخ محمد رفعت. هتقولها حضرتك بعد كده. ده دليل يؤكد على انفتاح مشايخنا في ذلك العصر. والقرآن ما بيخليكش متزمت خالص. لا، القرآن ده حاجة حلاوة وطلاوة. طب نطلع فاصل عشان عندنا برضو مداخلات تليفونية هامة جدا، وحاجات حلويات كتيرة موجودة عندنا في حلقات النهاردة في دولة التلاوة. نطلع فاصل ونستقبل أول تليفون إن شاء الله. احنا طلاب في الثلاثينات كان في درب الجواميز مسجد اسمه مسجد فاضل باشا، وكان رضي الله عنه سيدنا الشيخ محمد رفعت بيقرأ سورة الكهف في المسجد. فكنا نروح من الساعة 9 صباحا. ليه؟ لأن مفيش ميكروفونات، وكل واحد عايز يقعد في ريح الشيخ في ريح الدكة عشان يسمع، والشيخ صوته ما كانش يبلغ كتير. فكل كيفة السماع نروحوا بدل من الساعة 9. ومن عشاق القرآن الناس اللي حافظين برضه كانوا يحبوا يسمعوه.
فكانوا يقعدوا اول حلقه دول بيقول لك سالناهم قال لك انا نصلي الفجر ونستنى هنا في الدكه على ما يجي. الشاهد كان بيقول ايه؟ واتاكم من كل ما سالتموه. الله. واتاكم من كل ما سالتموه. التفسير واتاكم من كل ما موصول، ما اتاكم من كل الذي سالتموه ماشي، واتاكم من كل الذي سالتموه. لكن طب لحظه نسال الله، يبقى عندنا ادراك للاشياء ويقول له هات لي دي وهات لي، طب ده اداني قبل ان اسال، قبل ان اعرف كيف اسال. فالشيخ محمد رفعت رضي الله عنه واتاكم من كل ما سالتموه، وبعدين قرأ واتاكم من كل، وبعدين قال ما سالتموه. أم واحد من اللي بيسمع، لأن لما يكون هيجيب يجيب الجملة من الأول، هو ما جابه سكت، وآتاكم من كل ونفسه ليه سكت، وبعدين قال ما سألتموه. كان الأصول وآتاكم من كل على الطريقة، إنما هو ما قالش كده. أم لما هو قال كده قال له ما جاتش شيء، ما جاتش يعني معترض على ده. أم هو رحمة الله عليه قال قرأ تاني كده وآتاكم من كل ما سألتموه، وآتاكم من كل ما سألتم، وآتاكم قبل أن تعرفوا كيف إيه. نعم. كان في واحد برحب بحضراتكم. شايفين فضيلة الإمام الشعراوي إمام الدعاء لما يتحدث عن في جلسة وهو بخواطر القرآنية مع جمهور العظيم بيتكلم عن الشيخ محمد رفعت، قد ايه عظمة مولانا الشيخ محمد رفعت. خلونا كده من زي بيقولوا كده ايه، حد من نسله من ريحته الجميلة، السيدة هناء حسين محمد رفعت حفيدة مولانا الشيخ محمد رفعت. اهلا بحضرتك يا حاجة هناء، زي حضرتك؟ اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا رب تكون سيادتك بخير. الله يبارك فيك. يعني انا عاوز حضرتك كده يعني اولا الجمهور في مصر والعالم الاسلامي كله بيشكر حضرتك جدا جدا على المجهود العظيم اللي بذلتيه للحفاظ على تراث مولانا الشيخ محمد رفعت عشان خاطر يستمتعوا. بعد ما كانوا فقط 3 اسطوانات للإذاعة المصرية، أصبح عندنا ساعات كتيرة جدا دلوقتي موجودة، وفي كتير جاي في السكة إن شاء الله. خليني كده في البداية، أنا راجل بتاع بيوت مصرية عامة، يعني عاوز حضرتك تحكي لي كواليس سيادتك مع السيد الوالد الحاج حسين لما كان بيحكي لك عن مولانا الشيخ محمد رفعت عشان خاطر حضرتك تستلمي الراية بعد كده وتحافظ على هذا التراث. اتفضل حضرتك. بس الحق يعني اذا كنت بعمل حاجة دلوقتي يعني تحتسب ليا، بس ده انا بكمل مسيرة ابويا. يعني انا عشت في بيت كنت شايفة بابا ال 24 ساعة مسخر نفسه لخدمة صوت ابوه وتراث ابوه، ويعني مش قادر اقول لحضرتك هي دي الشغل الشاغل يعني. نعم. فاكيد طبعا الحياة والبيئة اللي انا عشت فيها دي، وشفت بابا قد ايه كان مرتبط بصوت ابوه وعاشق لصوته، اكيد لقيت نفسي اوتوماتيك يعني الموضوع جوايا، فمشيت على نفس النهج بتاع والدي يعني. كنت اتفضل. كان بيحكي لك بشكل عفوا شديد، يحكي لك عن جدك الشيخ رفعت، ولا حضرتك كنت نظام الراوي اللي هو عاوز تسمع من السيد الوالد عن جدك الشيخ رفعت؟ والله بصي يعني ايه، يعني بابا طبعا الشيخ رفعت ده كان بالنسبه له ما كانش بيقول كان بيقول انا عاشق. يعني مش كان بيقول ابويا، كمان كان واثق العلاقه بينهم الى درجه العشق، يعني كان بيحب ابوه بطريقه علاقة غريبة يعني. نعم. وبعدين وكان حتى لما يتكلم يقول ايه انا خادم، لان كان الشيخ رفعت دايما يعني يمضي كده لما يكون بيكتب خطاب او اي حاجة كان يقول خادم القرآن الكريم. صحيح. فكان بابا يقول على نفسه انا خادم القرآن الكريم. يعني نعم. هو ابويا عاش لخدمة ابوه العمر كله. فهو طبعا بابا كان بيحكي على يعني ابويا كان حنين قوي قوي قوي، وكان دموعته قريبة قوي زي ابوه كده زي الشيخ رفعت. فكان حتى يقول يا اولاد انتوا بتقولوا عليا انا حنين، انا ما اجيش على 1 على 1000 من حنية ابويا. يعني قد ايه كان الشيخ رفعت كان حنين قوي
كان عطوف جدا على اولاده. يعني الشده كانت من ننتي، يعني اللي هي زوجة الشيخ رفعت. نعم. هي اللي كانت الحجم ويعني والشده في البيت. انما الشيخ رفعت كان كله الحنان، وطبعا ده واضح جدا في صوته وفي تلاوته وفي معاملاته مع الناس، الحنيه اللي يعني المفرطه فعلا في كل حاجه. فكان دايما بابا يقول لا، حنيه ابويا دي كانت ما تتوصفش، يعني لو حد مننا عي كان بيعيا جنبه. وده انعكس حتى على تعاملاته، حتى انه اصراره وتعامله مع لو حد فقير طلبه كان يلبي دعوته على طول. دي كانت سمة في شخصيته. أي. يعني هو يدور على الليلة اللي تكون من غير أكل، هي دي الليلة اللي يبدع فيها. صحيح. ويقول ايه، انا ربنا بينزل عليا فتوحات في الليلة دي اللي ما خدتش فيها أكل، لدرجة ان انا ببقى خايف من نفسي ايه الفتوحات اللي ربنا فتح عليا بيها دي. انما الليلة بقى اللي هو تكون بقدر دي يعني كانت بتبقى مش الليلة وسمعت بتبقى على مزاجه يعني. نعم. وسمعت بقى قصص كتير جدا، يعني ما سمعتش من بابا بس، يعني ربنا كرمني قابلت ناس كتير كانوا يعني الحمد لله والشكر لله كانوا قريبين من الشيخ رفعت، زي الشيخ ابو العين شعيشع، زي الاستاذ علي خليل، ده من كبار المذيعين اللي كانوا موجودين في الاذاعه ساعه ما كان الشيخ رفعت بيقرا. دول بقى عارف حكوا لي حكايات يعني عاديه رمز، يعني شخصيه نادره صراحه، يعني مش عشان جدي ولا حاجه. لما كنت بقعد اسمع الكلام الفتره يعني كنت مثلا من 30 سنه، ممكن كنت صغيره شويه وما عنديش الوعي قوي، انا كنت ببقى يعني مستغربه. نعم. لكن مع بقى لما دخلت في القصه وفي حياته وعرفت قد ايه هو الراجل ده كان زاهد قوي في الحياه، يعني مش عايز شهره، مش عايز فلوس، مش عايز يسافر، يعني مش زي بقيه المشايخ اللي سافر ولف العالم وكلام ده. لا ما فيش الكلام ده خالص. هو كل همه لو في حد من الناس البسيطه اللي هي عندهم ليله يروح يحييها وهو في اشد السعاده. تمام. انا عاوز حدوته كبيره جدا، دي حكايه احنا بيقولوا دايما الشيخ رفعت هو بيمثل حالة وطنية لينا احنا كمصريين. فمعذرة انا هعرج على حاجات سريعة مع حضرتك. يعني انا عاوز اوري السادة المشاهدين اللي بيتابعوني داخل مصر وخارج مصر، واوري برضو الاجيال الحالية من القراء قد ايه مولانا كان منفتح جدا على الحياة. عاوز اتكلم عن الصالون الثقافي اللي كان بيحكيه والدك الله يرحمه عن مولانا الشيخ رفعت. كان بيضم شخصيات عظيمة جدا هذا الصالون، وده يؤكد ان مشايخنا كانوا عظماء مثل العصر نفسه، كان عظيم جدا. حضرتك اتفضلي. يعني انا كنت يعني اللي انا عرفته ان كان بيت الشيخ رفعت كان من 3 ادوار، وهو كان بيسكن في الدور الوسطاني. الدور التحتاني بقى ده كانت 3 منابر. ايوه. المنظره دي طبعا يعني زي اوضه كبيره قوي. ال3 منابر دول مفتوحين ال 24 ساعه للمريدين والمحبين، والاكل بقى ان انت طول اليوم بتعمل الاكل، الناس تخش تاكل وتشرب وتتبسط. وممكن ما يقابلوش الشيخ رفعت بس خدوا البركه ان هم دخلوا بيت الشيخ رفعت وقعدوا وكلوا واتبسطوا. نعم. بس كان يوم الخميس بقى كان دايما بيعمل بالتناوب، يا اما مقرأة للمشايخ اللي هم يعني يعتبروا اقرانه، يعني اللي زيه. نعم. يقعدوا بقى زي تبقى منها لازم المشايخ بتوع زمان كانوا لازم يثبتوا تحفيظ يعني حفظ القرآن. يعني كل فترة لازم يثبتوه، يعني يراجعوه. نعم. فتبقى من ضمن انها تبقى مقرأة وفي نفس الوقت بيثبتوا الحفظ بتاعهم. فدي كانت بتبقى ايه، ده يوم خميس. في بقى بالتناوب مع بيبقى يوم صالون ثقافي. كل بقى رموز المجتمع في الوقت دوت كانوا فعلا مريدين للشيخ رفعت، وكانوا بيحبوا قوي يحضروا الصالون الثقافي بتاعه. كان في شعراء موجودين بيوحوا، رامي كان موجود، وكامل الشناوي،
فكري أباظة، ايوه الأستاذ التبعي الصحفي الكبير، ايوه كان من المقربين ليه قوي على فكرة. الملحن والشيخ كان في نفس الوقت زكريا أحمد. ايوه ايوه ده حتى كان بيحب الشيخ رفعت لدرجة لما جات له أول حفيدة عمل لها أغنية ولحنها وغناها لها في الأسبوع بتاعها. الله. وبعدين الأستاذ عبد الوهاب طبعا ده كان في بقى يعني ده أكبر بقى صديق للشيخ رفعت، وده كان بقى مقرب قوي للشيخ رفعت لدرجة إن هو يعني إيه لما اتعرض زي ما حضرتك قلتوا السفرية بتاعت الهند، ايوه وكان هو متردد ومش عايز يروح، فيقول له هسافر معاك يعني. شوف لدرجة القرابة لدرجة ايه، وفضل الوفي للصداقة دي حتى بعد وفاة الشيخ رفعت، ان هو كان ساعتها بقى خد ألقاب كتير استاذ عبد الوهاب، أيوة. خد دكتور وخد فريق وخد، بس كان يقول كده انا صديق للشيخ رفعت الى ان يبدأ يقرأ القرآن اتحول الى خادم الله تحت رجليه. الله. يعني كلمة كبيرة قوي جدا. يعني جدا محبة بقى عارف نبعة بالتواضع وبالحب الحقيقي، مش اللي فيه رياء ولا فيه. وانا سمعت برضو نجيب الريحاني كان مولع برضو بمولانا. ده بقى انا اللي عارف اتفاجئت فيه ان نجيب الريحاني كان منزل المذكرات بتاعته قبل ما يتوفى، وحاكي هو اللي حاكي يعني مش حد تاني اللي حكى، مش هقول لك سمعتها من بابا، هو الاستاذ نجيب الريحاني حكى ان هو لما سمع صوت الشيخ رفعت اتشد للصوت والحنية والحنان اللي في صوته، وهو الظاهر كان بيجيد الفرنسية اكتر. صحيح. فقال لهم لا ترجموا لي الكلام ده، لان هو انا عايز اعرف بيقول ايه، يعني ايه الكلام اللي مس قلبه قوي يعني. نعم. فلما ترجموا له قال لهم لا انا عايز اقابله، فراح قابل الشيخ رفعت وقعد معاه. كان الكلام ده كان في نهايات بقى الشيخ رفعت لما تعب. أيوة. وكان امتنع عن القراءة. بس تخيل بقى شخصية الشيخ رفعت زي ما احنا قلنا انها شخصية كانت جاذبة جدا. نعم. ولا زالت على فكرة جاذبة. صحيح. يعني حضرتك شوف انت قد ايه لما بتتكلم عنه انا حاسة بيك قد ايه ان انت يعني دخلت في الشخصية ومنبهر بالشخصية. صحيح. هي الشيخ رفعت كده شخصيته كده. نعم. جاذبة. نعم. تخشها مش عايز تخرج منها. صحيح. تخرج. اسمحي لي حاجة، انا الزملاء نزلوا صورة دلوقتي انا عاوز ارجع عليها تاني وهبنى عليها السؤال اللي بعديها، لان السؤال اللي بعديه مرتبط بالصورة دي. انا الصورة المعروضة دلوقتي مع الوزير احمد المسلماني، وحضرتك غالبا بتسلميه اسطوانة الترميم غالبا للساعات اللي تم ترميمها. احكي لي كواليس هذا اللقاء لان هبنى عليه حاجات تانية بعد حضرتك. اتفضلي. بص بقى، من اجمل اللقاءات بجد، مش عشان انا على الهوا او انا في التلفزيون. الاستاذ احمد المسلماني ده انسان، هقول لك في الاول انسان. نعم. قبل ما يكون اي حاجة. مقابلته كانت قد ايه فيها تواضع، فيها حميمية. كنت قاعدة انا حاسة ان انا قاعدة جنب ابني. نعم. يعني هو كان قاعد يتكلم معايا على جنب كده وقاعدين نتكلم، وكان بقى عايز يعني قاعد يحكي لي قد ايه والدته وخالته يعني بيحبوا يسمعوا الشيخ رفعت وبيحبوا الشيخ رفعت. نعم. وكنت كل ما اكتب اقول له على حاجه مثلا ده هو قرا يكتب مبسوط يعني من المعلومات اللي بيسمعها مني. هو طبعا هو عنده معلومات، بس هو كان كل ما يسمع مني حاجه عايز يدونها عنده. أيوة. صحيح. وكان لقاء بجد، يعني انا ما حسيتش ان هو يعني حاجه مسؤول، يعني هو شخصيه مرموقه. لا نعم. مسؤول. لا انا حسيت ان هو كسر الحته دي بيني وبينه، وحسيت ان هو قد ايه كان مقابلته يعني الصراحه كانت من اروع المقابلات. وكان ده ساعتها عمال يقول لي اللي انت عايزاه، شوف انت عايزه ايه، وما طلبتش منه حاجه وما عملهاش حقيقي يعني. قصه الترميم بقى والاهداء الاسطوانه ده مجهود سنين طويله بقى. هو ده السؤال اللي انا عاوز ابني عليه. سنين طويله جدا من ترميم ساعات مهمه جدا لمولانا. التلاوات كانت نادره جدا، وكان فيها طبعا الاستاذ صفوت عكاشه هنكون لنا معاه لقاء دلوقتي ان شاء الله، وظهور برضو زكريا باشا مهران. يعني انا عاوز حلقه كامله، بس اسمحي لي اختصرها لنا كده في
في دقائق قصة مشوار عظيم لترميم تراث مولانا. اتفضلي سيادتك. احنا الحقيقة يعني كأحفاد دلوقتي طبعا دي كانت يعني شغل شاغل لأولاده. نعم. واحنا كأحفاد كملنا، وده حق علينا ان احنا التراث بتاعه طبعا قد ايه الناس مهتمية بيه، وقد ايه هو بيمثل زي ما حضرتك قلت بالظبط كده يعني تاريخنا، تراثنا، حياتنا الحلوة الجميلة، ذكرياتنا الحلوة. يعني ده الشباب الصغيرين لما بيسمعوه انا بستغرب ان هم عامل يعني شايف في قلوبهم صحيح ذكريات، شيء غريب يعني. نعم. صغيرين بس نعم. قريب في قلبهم. نعم. كان لازم احنا نكمل الشغل اللي عملوه اولاده ونكمل، لان بابا طبعا عمل التسجيلات اللي ظهرت اللي احنا بنسمعها دلوقتي حوالي مثلا 30 ساعة و25 ساعة. نعم. بس في حاجات ما قدرش يعملها بسبب ان كانت التكنولوجيا بتعائق ساعتها. صحيح. احنا بنحاول طبعا محاولات كتيرة جدا، لان شغل الشيخ رفعت يعني في صعوبة شوية، لانها تسجيلات منزلية، مش قاعد في استوديو بيسجل. ده باشا محب وبيسجل في بيته من غير ما يعرف السراير تحته، من غير ما يقلبها، فبيجي ينقل الاسطوانة يقلبها، بتطير كلمة بتطير حرف، فبنجد صعوبة شوية. وطبعا احنا كنا في الاول كان حاولوا يعني يستعينوا بصوت الشيخ ابو العينين شعيشة، بس استبعدنا القصة دي لان طبعا حسينا ان يعني ما ينفعش. ووصلنا كده لفكرة ربنا اكرم بابا بيها، يعني ان بنجمع. انا اسف سامحيني، احنا عارضين صورة زكريا باشا مهران، انا عشان خاطر بس عشان السادة المشاهدين بس يعرفوه ان ليه فضل برضه كبير جدا في القصة دي. فضله كبير. اتفضلي سيادة. على فكرة هو بلدياتي من القصية اسيوط، خلي بالك برضه يعني. على راسي من فوق والله، ده حبيبي، لان هو يعني هو السبب في ان احنا يعني بنسمع الشيخ رفعت لحد دلوقتي. أيوة. واحفاد زكريا باشا لحد دلوقتي. تخيل بعد 75 سنة ربنا اكرمنا وتقابلنا معاهم وادونا صندوق تاني جديد فيه اسطوانات جديدة يعني هنضيفها للتراث اللي موجود عندنا. فهو كان راضي كريم واحفاده اكرم كمان والله. ان شاء الله في اخبار ساره ان شاء الله فتره قادمه برضه عن ساعات اخرى موجوده المولانا. ايوه الحمد لله والشكر لله. انا ايه الرساله توجهيها لجمهورنا ليس فقط في مصر وانما للعاشقين للحالمين بالشيخ رفعت على مستوى العالم؟ انا مش هقول العالم الاسلام بس، او العالم كله، لان انا قابلت اجانب كتير جدا تاثروا جدا بصوته لما كانوا بييجوا يمشوا في مصر، كل ما يتحركوا في مكان يسمع الصوت. ايه الصوت ده اللي بيخلي المصريين كده يعني عاشقين ليه؟ فايه رساله توجهها حضرتك لمحبين الشيخ رفعت على مستوى العالم كله دلوقتي؟ والله انا السنه دي بالذات لما عملنا الذكرى السنويه بتاعت الشيخ رفعت كانت يوم 9 مايو، وقد ايه لقيت مظاهره حب ما تتصورش حضرتك يا دكتور. كانت على الفيسبوك، ومش هقول لك ناس كبيره، لا ده كانوا الصغيرين اكتر من الكبار. نعم. يعني الشباب الصغيره، وده اسعدني، وكان هيبقى يعني بابا لو كان موجود كان هيبقى اسعد واسعد. صحيح. لان هو كان بيحب قوي، يهتم قوي بان الشباب الصغيره دي تسمع الشيخ رفعت وتسمع القران، وقد ايه هم مرتبطين بصوته، وقد ايه انا عملت لهم شكر في الاخر. يعني قلت لهم يعني حبايبي الشيخ رفعت وحبايبي، انا مش عارفه اقول لهم ايه بصراحه، عايزه اشكرهم مش عارفه اشكرهم ازاي. ايه المحبه، وطبعا ده بفضل ربنا، يعني هي دي من عند ربنا الحمد لله. المحبه دي. انا سعيد جدا بوجود حضرتك معانا، واشكرك جدا على مجهودك العظيم للحفاظ على تراث مولانا وسيدنا وتكرسنا. وانا كمان بشكر القناه بتاعتكم جدا جدا، برنامج يعني عملتوا فيه مجهود. بشكر قوي الاستاذ صابر لان هو قال كلام رائع بصراحه، وكان جامع كل المعلومات، يعني على راسي من فوق والله. ده شرف لينا يا حاجه والله.
شكرا شكرا حاج هناء، شكرا حاج هناء، بشكر حضرتك وربنا يمتعك بالصحة والعافية دايما كده يا رب، ويا رب يكتب لنا عمر نتقابل مع حضرتك ان شاء الله وجها لوجه كده ان شاء الله يا رب. شكرا هاني ان شاء الله. شكرا حضرتك. مع السلامة. الف سلامة. محمد رفعت، محمود رفعت، حفيدة مولانا الشيخ رفعت. انا عندي سعادة اقعد معاها ساعات طويلة جدا اتكلم عنها، عندي حوار طويل جدا بصراحة يعني، لكن برضه عشان خاطر ندي فرصة يعني احنا بناخد ومضات. على فكرة الحلقة مش هتبقى معبرة عن مولانا، مش هتكفي، دي مجرد حاجات سريعة كده، لكن نطلع فاصل عشان نستكمل برضه حوارنا مع هو والراوي النهارده الاستاذ صبري رمضان معايا، بنرويها مع بعضينا ليلة بنعيشها في حب مولانا الشيخ رفعت. طب بمناسبة المقرئين يا فندم، لو سألت سيادتك عن دور الشيخ محمد رفعت في حياة حضرتك تقول لي ايه؟ الشيخ محمد رفعت بالنسبة لي يعني هو الصوت اللي وداني تفتحت عليه وحبيته وعشقته، وكنت أهرب من البيت عشان أروح أسمعه في السرادق اللي كان بيقام إذا كان في مأتم أو في حفلة عادية، مثلا كان زمان يقول مولد لكن قليل يعني. فده الصوت اللي أنا عشقته وحبيته وحسيت فيه بالجمال والجلال. الصوت كان كده يوحي إلي بجمال وجلال، ولغاية دلوقتي أحب يعني لو سمعته في الأشرطة اللي بتكون مذاعة، خصوصا الأشرطة اللي ماهاش خرخشة ولا خردشة، بكون زي ما جبنا الشيخ الشعراوي، جبنا الموسيقار الكبير عبد الوهاب وبيتكلم عن مولانا الشيخ محمد رفعت، وزي ما اتكلمت عنه برضو حفيدته الحاجة هناء حسين، وقد ايه كانت علاقة مولانا بالفنانين وكبار الموسيقيين والمبدعين في مصر علاقة قوية جدا. دي الكواليس يا جماعة عارفين يعني ايه الحلاوة ايه الجمال ده. لكن الاستاذ صبري رمضان ليه برضو يعني تكملة في هذا المضمار. مشكورة الحاجة انا اكمل عليها اضافة. ادينا شفنا الموسيقار محمد عبد الوهاب واللي كان بيقول انا صديق للشيخ محمد رفعت الى ان يقرأ القرآن اصبح خادما تحت قدميه. نعم. الشيخ برضه بالعين شائشة كان له مقولة حلوة، كان دايما يطلق على مولانا الشيخ الباكي. الشيخ الباكي. الشيخ رفعت زي ما نقاد الموسيقيين كانوا بيقولوا عليه انه مش مجرد قارئ للقرآن بيتلو بأنغام ومقامات صوتية فقط مختلفة زي ما بيعمل القراء على المعاصرين حوالين منه. لكن الشيخ محمد رفعت كان معجزة موسيقية كاملة. نعم. النقاد كانوا يقولوا عليه كده. لأن اجتمع في إنشاده وصوته كل ميراث الحنجرة العربية من الأنغام والأوتار الصوتية، فضلا عن استيعابه المذهل لمعاني القرآن وتدبره. بالنسبة لنجيب الريحاني زي ما الحاجة ذكرت، هو كان له مواقف كتيرة مع مولانا رحمة الله عليه، وكان سمع القرآن طبعا، هو كان يجيد اللغة الفرنسية بشدة. فاتصل بالشيخ المراغي عايز يسأل عنه شيخ الأزهر. شيخ الأزهر. فأرسل له بعض الحاجات المترجمة للقرآن ومعانيه، فبدأ يتصفح القرآن، وجيه استمع للشيخ محمد رفعت عند صديق له، فتأثر قوي بالقرآن دون، فقال حتى كتب مقال بعد كده لما تعرف على الشيخ محمد رفعت بعنوان نزهة الحنطور مع الشيخ رفعت، ده في مجلة المصور كان سنة 1949. نعم. وصف فيه لقائه بالشيخ رفعت وقال ان احنا جمعتنا هوايات متعددة من ضمنها ركوب الحنطور ده، وكانوا بيتنزهوا مع بعض. نعم. بعدين خير كان برضه له علاقة مع الشيخ محمد رفعت. كان بتحضر في الصالون الثقافي ليلى مراد ووالدها أم كلثوم كانت بتحضر. صحيح. لدرجة ان أم كلثوم كانت بتحرص ان تروح مسجد فاضل باشا ده، تقعد في المشربية مع الستات تستمع للشيخ محمد رفعت. بعض المقاهي كمان. طب نيلوته بالصور دي ده حوار كنت اجريته مع الحاجة هناء عن الشيخ محمد. ده قريب؟ لا ده بقى له فترة، بقى له حوالي. لكن دي حاجة قريبة عملتها برضه بمناسبة 75 سنة. وكنت عملت حاجة مع حفيده الأستاذ علاء رحمة الله عليه، توفى من فترة. وكان يمكن في صورة لهم مع لقاء مع فضيلة الإمام، هي دي مع الحاجة هناء، فضيلة الدكتور أسامة الأزهري وزير الأوقاف في المسابقة الدولية للقرآن الكريم، كانت السنة اللي فاتت. كانت المسابقة بعنوان هنا في وزير الأوقاف، كان في مسرح كانت ليلة خاصة برضه، كانت ليلة خاصة عن فيلم يتعمل باسم الوصية عن الشيخ. نعم. ايوه. وهنا بقى دي صورة خاصة مولانا. ده كان في بيحلق. ايوه. تمام.
دي برضه نفس اللقاء. الحاجة هنا مع الاستاذ صفوت عكاشة في ايوه في سيد الصوت. ماشي. ده المسجد اللي كان بيقرأ فيه مولانا رحمة الله عليه، اللي هو مسجد بوشتك. وفاضل باشا اللي هو في شارع بورسعيد جنب السيدة زينب. جنب السيدة زينب. وما زال لغاية النهارده، وكان بيعدي من قدام بنفس بنفس هو ده على الصورة الأخيرة كده. يعني بتصويري أنا. تمام. يا ده كده عمر طويل كده. لدرجة ان كان في ديفيد مع فضيلة الامام، مع فضيلة الامام هو مع الاعلامي محمد سعيد والحاج هناء والاستاذ صفوت. تمام. فضيلة الامام تمام. طيب نفس المسجد. ده المسجد نفس المسجد. دي بعض الحاجات اللي هي كان جايه هدايا لمولانا بعد وفاته. بعد وفاته. نعم. دي اهي الدكه هي اللي كان بيقرا عليها مولانا. دي الدكه كانت اللي كان بيقرا على مولانا دي ما زالت موجوده. ما زالت موجوده. طب الحمد لله. الحمد لله. هنا انا بشير على يافطه المسجد اهو موجوده. تمام. مولانا رحمه الله عليه هنا، وهو كان بيوقع عقد مع الاذاعه المصريه. ايوه ده نفس برضه الاحتفاليه. في الاحتفاليه دي لقاء مع الحاج هناء. نعم. دي الإذاعة المصرية. الراديو المصري. الراديو المصري يا جماعة، ما كانش لسه بيقولوا إذاعة، الراديو المصري. تمام. هنا وهو بيدير مؤشر الإذاعة عشان يستمع القرآن الكريم رحمة الله عليه. أيوه. في الفترات الأخيرة من حياته. دي الصورة الشهيرة ده. دي الصورة الشهيرة جدا. معروفة دي. ودي كانت بتنزل على دي قدام المسجد. تمام. المسجد ده على فكرة ده مع مرور الوقت بقى دي مع الوزير أحمد السليماني. الدكتور السليماني. دي الساعة مولانا رحمة الله عليه. ايوه. ويقرأ. تمام. وكان بيشرب بقى الكوكولا، كان وده مع ابن محمد هو بيقرا له بعد الرسائل محمد ده. دي في اخر ايام. والابن الاكبر ده اللي ظل مرافق للشيخ حتى انه قعد. دي الصورة دي اللي نشرت المصور اللي كان السبب. نعم. في تحريك زكريا باشا مهران. لا، فكري أباظة كان عمل له اكتتاب في أواخر حياته. وجمعوا له مبلغ حوالي 20,000 جنيه عشان يتعالج. لكن مولانا رحمة الله عليه رفض. أيوه. لدرجة إنه باع بيته وباع كل أملاكه بسبب علاجه يعني. ورفض يقول لك أنا خد قارئ القرآن لا يهان ولا يدان. بس كانت فكرة عظيمة من زكريا. يعني ابن الأستاذ علاء حفيد، يعني ابن الأستاذ علاء اللي هو حفيد الشيخ يعني. حفيد ده حفيد ده طيار بقى شاف كده. وده الاستاذ علي رحمه الله عليه رحمه الله. هو اخو الحاج هناء. ده اخو الحاج هناء. تمام. ده توفى قريب. في تاني حسن. ده برضه دي بالالوان دي خلي بالك. دي حديث دي تم يعني بيدلي حديث صحفي في الاذاعه. هو كان في اخر ايامه. ده المدفن بتاعه. المدفن في السيده نفيسه. السيدة نفيسة. في المنطقة يعني. في المنطقة. تمام. تمام. طيب جميل هذه اللقطات، لكن علاقته بالفنانين والمبدعين كانت عظيمة جدا. انا ليه بتكلم في كده يا استاذ صابر؟ انا بتكلم على هذا الزمن. طبعا. لان انا لما التقيت بنت الشيخ علي البنا قالت جملة حلوة. أستاذ أمال البنا. قالت بابا كان بيخلينا ندخل المدارس يعني عارف الفرنساوي الانفتاح. انا بتكلم على الانفتاح. طبعا. الثقافة الجميلة. مش انا حافظ القرآن بس القرآن بيدعوك للتأمل والتفكر والثقافة في كل شيء. فهو ده اللي بتكلم على الزمن ده. اتفضل حضرتك كمل. نجيب الريحاني لما سأل عن الشيخ وتعرف بيه فكان بيقول ان صوته كان له جملة بيقول هو الخلود بعينه. الخلود بعينه. حتى سأل الموسيقار محمد عبد الوهاب عن صوت ايه السر في صوت محمد عبد الوهاب او صورة محمد رفعت، حلاوة صوته ليه؟ قال له انه ده منحة الهية وعبقرية لن تتكرر بعد. ده مين قال كده؟ ده الموسيقار محمد عبد الوهاب بيقول نجيب الريحاني. نعم. وبدأ يكتب عنه في المصور، وكان بيكتب عن رحلاته مع الشيخ محمد رفعت. ده نجيب الريحاني. ام كلثوم زي ما قلت لحضرتك كانت بتحرص على ان هي تحضر بنفسها في المسجد. بعض القهاوي او المقاهي في منطقة السيدة زينب كانت بتفرض نظام قاسي جدا على زوارها او روادها في اثناء تلاوة الشيخ محمد رفعت. لا في لعب كوتشينه ولا دومن ولا طاولة اثناء قراءة وده كانت السجين. وكان اشهر المقاهي دي كان في مقهى اسمه مقهى البربرة في شارع ابو العباس في عابدين. مقهى النيل في حي المنيل الروضة. مقهى العمال في حي السيدة زينب.
سواقين الترام اللي كانوا بيعدوا من قدام المسجد كان معظمهم مسيحيين، كانوا بيقفوا ترام رقم 5. ترام رقم 5. نعم. حكايه رقم، لا انا شوف، انا من النوع اللي بحب اعطش الساده المشاهدين، ربنا يسقيكم من ماء زمزم ان شاء الله كده مخصوص اللي وسعنا على اليمين نقولها كده نخلي في تشوق يعني. حكايه ترام رقم 5 ايه حكايته؟ طب وليه الناس كانت بتروح صلاه الجمعه من الساعه 8 الصبح؟ ده احنا الناس يا دوب بتنتظر لما الاذان يأذن عشان تروح. يقول لك قصه كبيره جدا، هيحكيها لنا بس نطلع فاصل عشان نستقبل التليفون اللي جاي. التليفون ده مهم جدا، واحد من العناصر الهامه جدا في ان احنا نسمع لتراث مولانا فضيلة الشيخ محمد رفعت حالا دلوقتي. نطلع فاصل. والله العظيم تاني سر قوة مصر بسبب مشايخ الجمال دول، سر حلاوة مصر بسبب بركة الأصوات الملائكية دي السماع. كتب عنه كتير جدا وكتير كتب عن مشايخنا، لكن العالم الإسلامي كله ستظل مصر كعبة القراء بسبب دولة التلاوة وبسبب هؤلاء العظماء اللي تركون إرث عظيم سيستمر إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. سبحان الله، والله جسمك شعر وأنا بسمع الشيخ محمد رفعت. ويا سلام لو أنت رايح شغلك الساعة 7 الصبح، حاجات طقوس في الشخصية المصرية تخليك تنسى كل همومك. وخليني ما اضيعش وقتي مع ضيفنا الجميل والكبير اللي معايا دلوقتي على الهاتف. يعني هو يحب دايما يقول أنا المستمع العاشق. قدموني كده الأستاذ صفوت عكاشة، كان واحد من اللي سخرهم ربنا سبحانه وتعالى عشان خاطر يكون سبب أساس أيضا في ان احنا نستمع لمولانا الشيخ محمد رفعت من خلال تراثه. ليه بقول الكلام ده؟ لأن في ناس كانوا معاصرين الشيخ رفعت محدش سجل لهم رغم كانوا عظماء، واخدين حضراتكم. لكن الحمد لله رب العالمين ربنا سخر لنا شخصيات عشان خاطر نحافظ على تراث الشيخ رفعت، منهم الاستاذ صفوت عكاشة جامع وراعي تراث الشيخ محمد رفعت. استاذ صفوت المستمع العاشق، برحب بحضرتك. اهلا وسهلا. يا رب سيادتك تكون بخير دايما كده يا رب. الله يخليك ويبارك فيك. استاذ صفوت انا معلش كده اخليك نرجع لسنين ورا بداية حضرتك كشاب
ورؤيتك وجالك في المنام الشيخ محمد رفعت رغم لا تربطك صلة قرابة بالشيخ رفعت او باسرته، ومع ذلك ربنا سبحانه وتعالى ولد حب جواك ناحية الشيخ رفعت، كبر بعد كده واصبحت جزء اساسي من تراث الشيخ محمد رفعت. احكي لنا البداية يا استاذ صفوت بعد اذنك. بسم الله الرحمن الرحيم. هو طبعا الشيخ رفعت انا كنت بسمعه وانا صغير، ما كنتش افهم حاجة، يعني افهم كلمة وعشرة لا. وبعدين الى ان جاءني في المنام وقرأ لي سورة الانفطار على وجه التحديد، وقرأها برواية مش موجودة في العشر ولا ال14 ولا الشواذ، وقرأها من مقام الرصد، فاكر انا كويس قوي. المهم الرؤية دي حولت حياتي خالص، يعني ايه، خلتني ارتبطت بيه ارتباط غير عادي، وبدأت بقى ابحث عن الشيخ رفعت ده ايه والصوت ده ايه، وبدأت اتعلم موسيقى واحفظ في القرآن واعرف القراءات يعني غير مسار حياتي خالص، الى انا التقيت بالحاج حسين محمد رفعت رحمة الله عليه، وكان عمري وقتها 16 سنة، وكان هو بيشتغل في التراث بتاع والده منول. نعم. بطريقة المونتاج القص واللزق، كان قص الحروف مع المهندس، يقول له مثلا ايه، هات لي الحرف ده الزقه هنا، هات لي الكلمة دي الزقها هنا، وهكذا. فطبعا دي كانت عملية يعني ايه مرهقة جدا وبدائية شوية، بس والله طلعنا شغل منها كويس. فهو حتى عم حسين الله يرحمه كان بيستغرب جدا ان انا كان سني صغير، ويعني عشق للشيخ ازاي، لدرجة ان هو قال لي كلمة يعني لا يمكن انساها. قال لي انت يا ابني المفروض كنت تبقى ابن الشيخ رفعت. فطبعا دي حاجة شرف ليا وحاجة اعتز بيها مدى حياتي يعني. نعم نعم. وبعدين فضلنا بقى كده لغاية ما توفاه الله عم حسين، والحاجة هناء بقى تعرفت عليها، وبدأت المسيرة معايا، كملنا المسيرة، وتنقلنا من استديو لاستديو لاستديو، يعني ايه، بنحاول بقى نشوف ايه احسن حاجة نعملها عشان تطلع بأجود صورة يعني. واحنا مدينة الانتاج، الى ان ربنا وفقنا ورحنا مدينة الانتاج، واخد بال حضرتك، وده كان الفضل لله والدكتور احمد العزبي حقيقة يعني. يعني الواحد لازم ينسب الفضل لأهله. ورحنا اشتغلنا معاهم حوالي 1.5 سنة، وطلعنا شوية حاجات يعني برضو ما كانتش على يعني المستوى المطلوب. وبعدين اثناء ما احنا بنشتغل بقى في المدينة، جالنا الاعلامي محمد سعيد محفوظ. انا ما كنتش اعرفه طبعا. فهو تقريبا كان بيشتغل في الاهرام، وكان طبعا مع الاستاذ عبد الفتاح الجبالي. هو رئيس مجلس اداره نتيجة الاعلام. نعم. فهو اللي قال له ان احنا بنعمل تراث الشيخ رفعت، فقال له على الاستوديو، فلقيناه جاي لنا. كان معايا المهندس احمد عليوه. اللي شغال معايا مهندس صوت. مهندس صوت احمد عليوه، مهندس صوت. مهندس صوت. فالمهم الدكتور محمد سعيد بقى ايه، قال انتوا بتعملوا ايه او ايه الموضوع يعني. فبدأت اشرح له يعني ان زكريا باشا كان طبعا بيسجل الشيخ رفعت من الراديو. والشيخ طبعا كان بيقرأ على الهواء، فطبعا بيسجل له على اسطوانات شمع، مدة الاسطوانة الوش 3 دقايق. فطبعا 3 دقايق دي يعني عملية صعبة جدا، يعني التسجيل ممكن يبقى 50 دقيقة، يحصل مثلا ما بين 15 اسطوانة وش وظهر، أو 18 من 15 ل 18. كويس. فطبعا أثناء ما كان الشيخ بيقرأ الاسطوانة بتخلص، على بال زكريا باشا ما يقلب الاسطوانة بياخد وقت. صحيح. هو على حسب سرعته بقى في القلب. يطير كلمة، يطير حرف، يعني على حسب بقى. نعم. فاحنا بقى كانت شغلتنا ان احنا نعمل مونتاج للحاجات اللي سقطت دي. نعم. نشوف الشيخ مثلا قرأ سورة، اي سورة،
اقراها كم مرة. لو قرأها مثلا اكتر من مرة بنحاول نشوف الكلمة اللي هي مش موجودة في التسجيل الثاني ونجيبها، واخد بال حضرتك؟ نعم. واذا تعذر ده بنعمل ايه؟ بنحاول ان احنا يعني نشوف بقى ايه، نجيب كلمة او حرف من حتة يكون مثلا ايه مع مراعاة المقام اللي بيقرا منه، مع مراعاة القراءة اللي بيقرا منها، مع مراعاة الجواب اللي بيقرا منه، مع مراعاة القرار اللي بيقرا منه. نعم. الى حد ما يعني على اساس إيه بسلامة القرآن. نعم. بس فطبعا الدكتور محمد سعيد انبهر بالحكاية دي وعجبته قوي، وبدأ يبحث عن الموضوع ده واستهوته قوي لدرجة ان هو بدأ يشرع ان هو يعمل فيلم عن الشيخ محمد رفعت. تمام. فيلم تسجيلي. الوصية. فطبعا اثناء ما بيعمل الفيلم لازم يتعرف على الاسرتين. صحيح. اسرة الشيخ واسرة زكريا باشا. ايوه. فمن ضمن التعرف على اسرة زكريا باشا طبعا عرف الاستاذ علاء ابو النجا ربنا يديله الصحه، ده يعتبر حفيد زكريا باشا. أيوة. او ابن اخته بمعنى اصح. أيوة. وعايش دلوقتي واولاده، وزينب هانم اللي هي تعتبر زينب هانم الكبيره تبقى عمتها اللي هي مرات الباشا. تمام. زينب هانم مبارك. نعم. يعني في 2 زينب هانم مبارك. أيوة. الكبيره تبقى عمه الصغيره. تمام. فطبعا زكريا باشا كان ايه موزع الاسطوانات دي ما بين القوسية وما بين البيت عنده. القوسية اسيوط. ايوه. وما بين قرايبه وكده. ايوه. فمن ضمن القرايب. القرايب اللي هي زينب هانم مبارك الصغيرة. ايوه. افتكرت ان هو كان شايل عندها مجموعة اسطوانات. يا سبحان الله. صندرة. فراحت قالت له طب ده انا عندي كذا كذا كذا. قال لها ده يعني ده يعتبر كنز جديد وحاجة طبعا يعني حاجة طبعا. ففعلا جابوه، والأسرة صراحة تفضلت مشكورة واهدته لأسرة الشيخ رفعت بدون مقابل. بدون مقابل. قالت لهم لا ده يعتبر ده تبعكم انتوا، وانتوا بتشتغلوا في التراث وده هيفيدكم يعني. وفعلا احنا لقينا طبعا تسجيلات جديدة خالص غير اللي موجودة عندنا ولم تسبق قبل، فبدأنا نستعين بيها بقى في الحاجات اللي هي النواقص على اساس نكمل التراث القديم. بس فطبعا يعني الفضل لله والفضل للدكتور العجبي والفضل للدكتور محمد سعيد محفوظ، ولازم الواحد يعني يدي الناس دي حقها، لانه لولا محمد سعيد محفوظ ما كناش هنعثر على التسجيلات الجديدة. افهم من كده ان الجمهور ليس فقط في مصر انما على مستوى العالم الاسلامي في الطريق ان شاء الله نسمع ساعات جديدة لمولانا الشيخ رفعت لم نسمعها من قبل. صح كده؟ تمام تمام. وكده لو ربنا ادانا العمر يعني. يا رب. لا ربنا يديك العمر. انت حضرتك سبب. بعد ما ننتقل حد يكمل المسيرة بقى. لكن الجميل ان حضرتك دراستك للمقامات والاصوات يا استاذ صفوت كان ليها دور كبير جدا في هذا المجال يا استاذ صفوت. طبعا. صح كده؟ طبعا. جميل. طبعا. وحضرتك عملت كتاب سميته صوت الخلود. ايوه. اهم النقاط هذا الكتاب يا استاذ صفوت. النقاط اللي جمعتها في هذا الكتاب. والله يعني النقاط كتيرة قوي، وبعدين برضو يعني يعتبر ما اديتوش حقه فيه برضو، لان ما فيش حد هيقدر يديله حقه فيه. صحيح. يعني احنا تعرضنا للنشأة وتعرضنا للتحليل العلمي للصوت عن طريق دراسة كان عملها الدكتور يوسف شوقي في المركز القومي للبحوث. نعم. واخد بال حضرتك، وتعرضنا لآراء المشايخ فيه وآراءه هو في المشايخ، وتعرضنا لآراء السميعة، وتعرضنا بقى لنهاية دولة التلاوة، أو أنا سميتها حتى مدفن دولة التلاوة. طب هل بعتقد أن دولة التلاوة لها نهاية أستاذ صفوت؟ ده سؤال أخير. هي حاليا ليها نهاية لأن ما فيش أصوات السمع، مع احترامي بقى لكل الموجودين على الساحة. بس أنا عشمان في ربنا قاسي شوية. ربنا عظم مكانة مصر بسبب دولة التلاوة الصفوت، فعندي إحساس إنها تستمر إن شاء الله. نأمل هذا.
يا رب ده وربنا يديك الصحة والعافية. انا بشكرك جدا. الله يخليك. وحقيقي حضرتك شخصية عظيمة في صفة عكاشة. قدرت بمجهود نابع من حبك لمولانا الشيخ رفعت انك تحافظ مع الاسرة الكريمة على تراث الشيخ رفعت، فربنا يجعل في ميزان حسناتك. الحمد لله. ويبارك فيك ده. شكرا يا فندم، اشكرك جدا. الله يخليك، شكرا جزيلا. شكرا، جزاك الله خير. جزاك الله خير. بعد سنة رعاية الله. رعاية الله. استاذ صابر، استاذ حافظ الصار، احنا نفنش بقى الشخصية. عاوز اتكلم على الذكر. انا بحيي اسرة مهران، وانا يعني بلدياتي واهالينا في الوصية كتبوا لي كده، وليه سرايا موجودة في الوصية، يا رب تكون موجودة ما يكونش حد خدها يعني. خلوها النبي، الراجل ده كان السبب ان احنا نسمع الشيخ رفعت. اتفضل الصابر. انا كده انا تجاوزت اللي بقى. اتفضل حضرتك. يعني برقية سريعة كده. الخسارة الكبيرة كانت عند محبي وعشاق صوت الشيخ محمد رفعت لو الاسطوانات دي راحت، لكن ربنا سبحانه وتعالى في وعد إلهي إن مع اليسر يسرا. صحيح. مع اليسر يسرا. إن مع العسر يسرا. مع العسر يسرا. ربنا سبحانه وتعالى الوعد ده لابد ان يتحقق. ظهر لنا زكريا باشا مهران. زكريا باشا مهران عايز اديله حقه ان الراجل ده من مواليد القدسية بأسيوط، خرج في مدرسة الحقوق في القاهرة عام 1920 وعمل بالمحاماة، وبعد كده اتجه للاقتصاد وعمل مع طلعت باشا حرب في بنك مصر قبل ما يتعين عضو مجلس شيوخ عن مركزين بيروت ومنفلوط. اتجوز من احدى حفيدات الراجل ده، راح اشترى جهازين من ألمانيا مخصوص علشان يسجل جراموفون. نعم. سجل 278 اسطوانة، ضمت 19 صورة، كل اسطوانة كانت بتزيدش على دقيقتين يعني 3 دقايق كتير. نعم. وبعد لما عرف ان وما قبلش الشيخ محمد رفعت، مجرد ما عرف ان الشيخ محمد رفعت راح للإذاعة عرض عليهم انهم يعملوا له معاش شهري، فعلا قررت له 10 جنيه معاش، لكن الشيخ كان توفاه. نعم. ولاده بعد كده اتجهوا للحاجة زينب هانم مبارك في القصية، خدوا منها التسجيلات دي. كانت هي دايما تقول ايه، انا جوزي مع كل الصفات اللي فيه دي، انه كان عضو مجلس شيوخ وعضو وارث في المجتمع لكن اكتر حاجة كانت يوصف بها ان هو صاحب تراث الشيخ محمد رفعت، وده دليل على بركة القرآن وورع الشيخ محمد. اقول لك تاني سيدي المشاهدين، اللي انتوا شايفينه الراجل ده راجل عين اعيان مصر، هو من اصوات الوصية، يعني كان صديق شخصي وشريك اساسي لطلعت باشا حرب، وكان راجل اقتصادي من الطراز الفريد. كل ده ما تعرفش بيه، اتعرف بس انه راعي تراث الشيخ رفعت. نعم. صح كده؟ نعم. فسبحان الله الشيخ محمد رفعت في جانب إنساني كان بيشتهر بيه، كان عطوف على الفقراء دايما والمحتاجين، حتى انه كان عنده فرس كل يوم يطمن عليه، كلب شرب ويطمن على الفرس بتاعه. يروى ان في برضه صديق له زاره، فشاف بنته بيقول له مين هيرعى بنتي ده؟ قال له ليها ربنا. فتاني يوم بيقرأ فأما اليتيمة فلا تقهر، راح تكفل بالبنت لغاية ما جوزها. نعم. ده الشيخ محمد رفعت. كان قاعد عند عطار صديقه برضه، ودخلت عليه واحدة فبتقول له مولانا بتشتري بعض الحاجات، فالعطار بيسألها بيقول لها انتوا عندكم فرح ولا ايه كل الكمية دي؟ بتقول له ده احنا عايزين يعني عندنا مناسبة. قال لها مين اللي جايبينه من الصيطة؟ قالت له ما نعرفش، ده الايد بصيره العين بصيره مش هتجيب حد يعني. الشيخ محمد رفعت قال لها طب ايه رايك اللي يجيب لك محمد رفعت؟ قالت له انت كمان يا مولانا هتتريق علينا. فالعطار رد قال لها ده الشيخ محمد رفعت، وراح احيا لها الفرح وحصل تمام. حاجه كلمه اخيره الصبر. اتكلم عن الابتلاء بقى والرحيل اخر حاجه عشان خاطر اللي تفصل عن الهواء. في مقتبل الاربعينات القرن العشرين بقى اكتملت عناصر الشيخ محمد رفعت، وربنا سبحانه وتعالى اصيب بمرض اللي هو الزغوطه ده، توفى. بعض الزكاه حاولوا يجمعوا له يعني علشان يعالجوه كده. منهم برضه كان فكرة باظة، كان كتب مقال عنه في المصور وجمع له 20,000 جنيه لكن رفض. الإذاعي الشهير عبد الوهاب يوسف نعى الشيخ رفعت في للجمهور والشعب المصري واتكلم عنه. وبعد كده لما توفى فتحوا خزنة، كان له خزنة خاصة في بنك مصر ما لهوش غير روشتة ومصحف. نقدر نقول ان الشيخ محمد رفعت انتقل الى رحمة الله تعالى، بتحف بركة القرآن ويسبق ثوابه. اخيرا اذا كان للورد قريبه والماس بريقه، فسوف يبقى للشيخ محمد رفعت سحره الآسر وأثره الساحر، ويبقى اسمه متألقا في سماء الخلود. وصدق الله تعالى إذ يقول فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. شكرا للكاتب الصحفي صابر رمضان من حريات الوفد. واختتم برضو
من كتاب ألحان السماء للكاتب الصحفي محمود السعداني لما قال: هناك من بين الأصوات التي سمعناها وما أكثرها صوت يقف فريدا غريبا باهرا، وسر غرابته في رأي العبد الله اللي هو السعداني أنه استمد طبيعته من جذور الأرض، إنه صوت المرحوم الشيخ محمد رفعت صوت الشعب. فمن أصوات الشحاذين والمدحين والباع الجائلين استمد المرحوم الشيخ رفعت صوته، فخرج مشحونا بالأمل والأمل مرتعشا بالخوف والقلق، عنيفا عنف المعارك التي خاض الشعب المصري، عريضا عرض الحياة التي تمناها. ولذلك كتب لهذا الصوت البقاء، وسيظل إحدى علامات الطريق. الكاتب محمود السعداني أني الطويل، الكاتب محمود السعداني رحم الله وغفر لمولانا الشيخ محمد رفعت، وغفر لكل مستمعيه على وجه الأرض كلها. العالم الإسلامي كله مغرم ومعجب بالدولة المصرية، بدولة تلاوة خاصة للشيخ محمد رفعت. بارك الله فيكم واشكركم، وشكرا للحاج هناء حسين رفعت، وشكرا للأستاذ صفوت عكاشة، وشكرا لكل من ساهم في الحفاظ على تراث الشيخ رفعت، وشكرا أيضا للوزير أحمد المسلماني. شكرا خاص بيك يا أستاذ صابر، وأشوفك إن شاء الله في الشهر الجاي إن شاء الله مع نجم آخر من دولة تلاوة. مشاهدينا الكرام، شكرا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة الصعيد، قناة مصر السابعة.